شكرا علاء. إذن الزوراء يفوز برباعية على نفط ميسان في ثالث جولات دورينا ويحقق أول فوز له هذا الموسم، في حين يخفق نادي نفط ميسان في تحقيق الفوز الأول بعد أن اكتفى بتعادلين في الجولة الأولى والثانية. يوم جميل وسعيد للجماهير البيضاء، جماهير نادي الزوراء. نتعرف على شريط الأهداف. لؤي العاني وضع الزوراء في المقدمة في الدقيقة 15 بعد ارتداد الكرة من حارس المرمى بعد احتساب ركلة جزاء للزوراء. وفي ذات الشوط سجل محمد قاسم الهدف الثاني في الدقيقة 41 بهذه الطريقة الجميلة. هيران أحمد استطاع تسجيل الهدف الثالث بصناعة محمد قاسم في الدقيقة 48 من الشوط الأول. البديل يوسف عزيز استطاع تسجيل الهدف الرابع في الدقيقة 60 بعد مجهود رائع داخل منطقة الجزاء، ليكون البديل الناجح للمدرب باسم قاسم. إذن تابعنا أهداف الزوراء ونفط ميسان. فوز مستحق للزوراء، لكن في الشوط الثاني نادي نفط ميسان قدم مستوى على الأقل مغاير عن ما قدمه في الشوط الأول. أول شيء نقول هارد لك لفريق نفط ميسان، خسارة ثقيلة. خرج من المباراة دون أن يسجل 3 مباريات، لم يسجل أي هدف، وهذه طامة كبرى. ومبروك لجماهير فريق نادي الزوراء. يمكن قد تكون اليوم فرحة كبيرة جدا لفريق نادي الزوراء، لاعبين كادر تدريبي وجماهيرهم اللي تمتعت بأداء الفريق بالشوط الأول، شاهدت مستوى وأهداف من أجمل ما يمكن. حتى الهدف الرابع اللي اللاعب الواعد اللي هو يوسف عزيز سجل بيسراه هدف ولا أروع. الأسيست اللي اجى من سجاد هم كان أروع. بالشوط الثاني أنا باعتقادي المباراة هي انتهت بالشوط الأول. الكابتن باسم قاسم أجرى عدة تغييرات، يعني طلع مثلا لعب الديوغو فالنسيا بديلا حتى يريح علي عدنان في خط الدفاع، أمير لوي، يوسف عزيز مكان محمد شريف. فعدة تغييرات غيرت شكل الفريق. بالمقابل يمكن بعد انه ضمان النتيجه فضل يريحهم على اعتبار ان المباراه القادمه مباراه صعبه امام زاخو وقريبه. يعني تعرف هذا الاسبوع مضغوط، يعني الدوري راح يبدي يوم السبت اعتقد. بالنتيجه بالجانب الاخر لو رحنا على نفط ميسان ايضا تغييرات، قال لك انا بعد ما عندي شيء اخسره، خلي ازج بكثير من اللاعبين اللي هم علي لطيف، جبار، كريم وداوود. فكل هؤلاء اللاعبين نزعتهم هجوميه. وانا قبل تسجيل هذا الهدف فريق نفط ميسان كان بامكانه ان يسجل، اجت كذا فرصه لجبار كريم لكن اضاعت الفرص. اجمل ما في هذا، خلينا نرجع لهذا الهدف. لا اعطيني بس الاسيست، الكره اللي عيدونا يا شباب من لحظه البدايه. من البدايه هنا قطعت الكره. خلينا نشاهد الاسيست لهذه هذا سيف لعب الكره وسيف دخل للداخل. خلينا نشاهد، راح يستلم سيف هنا، وقف اروع ما يمكن. هي هذه الاسيست تشبول واعطاه كره قال له روح قوض. خلينا ناخذ لعبها بالبطيء، لعبها بالبطيء، مجرد انه تشبول خلى الكره امامه قال له روح سجل. وما هو هذا الولد يوسف ما قصر، تسديده من اروع ما يمكن باليسار. طيب يبدو ان موسم الزوراء قد بدأ الان على اعتبار الفوز الاول على ملعبه ب4 أهداف، أعاد لنا يعني سحر الزوراء الجميل، بالإضافة إلى نتكلم عن اكتمال الصفوف. نعم، اكتمال الصفوف وحدة من العوامل المهمة لعودة الزوراء، ولكن لا زال الوقت مبكر. يعني حتى احنا في تعادل فريق الزوراء بالمباراتين السابقة قلنا لا زال الوقت مبكر للحكم على فريق الزوراء بقية الفرق. أنا باوع على نفط ميسان مع الكابتن حيدر، يعني لو المباراة أعيدت أمام اللاعبين في شاشة، اللاعبين ارتكبوا 4 أخطاء بسيطة جدا كمدافعين حقيقيين ما ممكن أن يخطئوا هذا الجانب.
الجانب الآخر لو تسأل حيدر أبيض في بداية المباراة. طيب أقاطعك بس نروح إلى ملعب الزوراء والزميل سيف الخرسان المتواجد داخل أرضية الملعب. سيف، إذا كنت تسمعني، فوز مهم وكبير للزوراء على فريق نفط ميسان. هذا الفوز أعاد ربما الابتسامة لجماهير الزوراء التي لم تعرف طعم الانتصار في الجولة الأولى والثانية. شكرا لك زميل حسين ولضيوفك الاحباء في الاستوديو ولكل مشاهدي ومتابعي قناه العراقيه الرياضيه. نعم، فوز مهم، فوز كسر نحس التعادلات في الجوله الاولى والجوله الثانيه. 3 نقاط ثمينه للزوراء للاستمرار في سكه الانتصارات برباعيه كبيره امام نفط ميسان. نفط ميسان يخسر اول مباراه له في دوري نجوم العراق هذا الموسم، ايضا القضيه الجوله الاولى بالتعادل والجوله الثانيه ايضا بالتعادل. للحديث اكثر عن هذه المباراه ينضم معي المدرب المساعد لفريق الزوراء الكابتن رحيم حميد. كابتن، بدايه اهلا وسهلا بك بالقناه العراقيه الرياضيه. مبروك، 3 نقاط ثمينه جدا اليوم يعني تخليكم في سكه الانتصارات. بسم الله الرحمن الرحيم. بدايه تحيه وسلام لجميع المتواجدين بالاستوديو التحليلي. عندي كان هارد لك لفريق نفط ميسان، مبروك لفريق الزوراء اللي اعتقد كنا الافضل طيله اوقات المباراه. ذكرت باللقاءات السابقه انه الفرق كلها بصوره عامه تحتاج الى وقت، تحتاج الى انسجام، خاصه بظل تغيير الكثير من اللاعبين، ايضا باضافه عدد من اللاعبين. لذلك اليوم كنا الافضل. الفرص اللي سنحت للاعبين استغلوها بشكل جيد، وهذه كرة القدم، كل ما تسجل كل ما تكون انت صاحب الحظ الاوفر بالفوز. اعتقد فارق كبير ما بين الخبرة اللي يمتلكها لاعبين او فريق نفط ميسان. لذلك ان شاء الله يعوضون بالمباراة السابقة، ومبروك لفريقنا. كابتن، يعني اليوم شاهدنا قوقية حسن عبد الكريم موجود في ملعب الزوراء. يعني دقائق او ساعات قليله ان شاء الله سيعلن نادي الزوراء على عوده قوقية للفريق. شنو يمثل الكادر الفني لعوده قوقية للزوراء؟ اعتقد حسن عبد الكريم لاعبين الجيدين سواء كان على مستوى الدوري وحتى على مستوى المنتخبات. اعتقد اكمل مع فريق الزوراء لانه الفريق التركي اعطى الموافقه بقدوم حسن. ان شاء الله بيوم غد ان شاء الله راح يلتحق بالتدريبات. ان شاء الله كل التوفيق لكم. طيب سيف، اذا كنت تسمعني نعم حسين، هذا ما ادى به. نعم كابتن رحيم اسمعك. نعم كابتن عذرا للزحف الكابتن. نعم انا ردت اسالك انه هل من الممكن ان نشاهد حسن عبد الكريم في الجوله المقبله مع نادي زاخو في المباراه المقبله؟ ردت بس اسمع التاكيد من الكابتن رحيم حميد. حسين لغايه الان، يعني قبل دقائق انا كنت مع اللاعب حسن عبد الكريم قوقية تحدث، وايضا مع رئيس النادي الاستاذ حيدر شنشول. يعني دقائق قليله ان شاء الله والساعات الماضيه سيعلن نادي الزوراء عوده نجم الزوراء حسن عبد الكريم قوقية الى عش النوارس. يعني اليوم شاهدنا حسن عبد الكريم ايضا موجود في ملعب المباراه، في مدرجات ملعب المباراه، وايضا قبل قليل قدمه رئيس النادي الفخري الدكتور اللامي ابراهيم اللامي، وايضا رئيس النادي حيدر شنشول قدموه للجماهير. وشاهدنا ايضا لغايه الان يحتفلون الجماهير العراقيه نادي الزوراء بعوده حسن عبد الكريم الى عش النوارس. هذا ما لدي حسين، العوده لك ولضيوفك الاحبه. طيب اسالك، ما عندنا ضيف من نفط ميسان؟ شلون حسين؟ ما عندنا ضيف من فريق نفط ميسان؟ لا عذرا، اعتذر المدرب المساعد وايضا المدرب الاول بالتاكيد. انا ردت للتصريح بعد المباراه بالتاكيد، لان انا ردت اوصل رساله انه يجب ان تكون عندنا ثقافه تقبل الخساره بالنسبه لجميع الانديه، وان يعني يكون هناك احترام للجماهير ولجماهيرهم على الاقل. انا اتكلم عن جميع الانديه، انه تطلع وتبرر سبب الخساره، سبب التعادل. فلذلك نتمنى من جميع الانديه اللي ما تفوز انه تكون عندها ثقافه تقبل الخساره والظهور امام وسائل الاعلام وامام القناه الناقله من اجل توضيح تبرير ليش فقط بالفوز نشوفهم اما بالخساره ما نشوفهم. شكرا سيف على تواجدك وعلى المعلومات القيمه اللي ارفدتنا بها. صدق لا ما هذا اتكلم والله، يعني احترام للجماهير. اتكلم انا اليوم، انا امثل محافظه، انا ما اتكلم عن نفط ميسان فقط، انا اتكلم عن جميع الانديه. احتراما للمشاهد بالتلفزيون اطلعوا هاي كره قدم، فوز وخساره. في كره القدم خيارات اخرى سوى الخساره والتعادل والفوز، ما عندك خيارات اخرى، فعليك ان تتقبل 3 نتائج. لو تسال حيدر عبيد
سيناريو الشوط لا الاول. ما حيدر انا اعرفه من الشخصيات الشجاعه يعني نعم اتكلم طبعاً بس طبعاً. اكيد يعني يجب ان يكون هناك مساعد مدرب حراس، المسؤول الاعلامي، اي شخص من اي نادي انه يطلع ويبرر، ترى هاي شجاعه وصح. احنا ما نريد يبرر خساره، صدقني يعني يوضح واحد أسباب يوضح. الخسارة. مثلا رأي بالمباراة اليوم قدمنا، اليوم ما كنا بالمستوى المطلوب، المهم هاي كرة القدم، ونقول مبروك، هو يقول مبروك لفريق الزوراء يستحقون الفوز. احنا قدموا شوط نقول كابتن نقول له أكثر والله من لو الكلمات عيدت ما تقول. سيناريو الشوط الاول بالنسبه لحيدر كان واقعي بال5-4-1، لكن لو تساله بالشوط الثاني لو عنده يعني فكره انه المباراه ستكون بهذا الشكل، كان بدا بمهاجمين 2 من البدايه، كان بدا بمهاجمين 2. طيب لهذا اشوف هذه المباراه ذهبت للفريق اللي يتمكن من السيطره على منطقه الوسط، تلاعب بالجوانب، كرات كثيره في منطقه الجزاء. اليوم الزوراء بصراحه اليوم اعاد للجمهور الثقه. مباراته القادمه مع زاخو، يجب ان لا تلقي بظلال هذه المباراه على المباراه القادمه، يجب ان يجب ان هذه مباراه للنسيان. انت ممكن لا سامح الله في حاله اي اخفاقه ممكن الامور تتازم اكثر. فريق زاخو قادم من تعادل وخساره، ومباراته مع الزوراء مع النجوم الموجودين، انا بريء مثل ما تكلمنا يمكن راح تكون مباراة القمة في الجولة المقبلة. بالضبط. تكلم عن مباراة فريق نعم. الزوراء الفائز ب4 على نفط ميسان، فريق الزاخو الذي يعني عجب النجوم ويحتاج إلى تحقيق الفوز، فبالتأكيد المباراة المقبلة مهمة. صح حسين، يحتاج زاخو إلى شنو؟ يحتاج زاخو إلى أن يعني يبرهن انه تعاقداته كانت بالمستوى. صراحه يعني نتكلم عن هذا الموضوع بالجوله المقبله. نعم بالنسبه نعم خلونا في مباراه زاخو ومباراه الزوراء وفريق نفط ميسان. خلينا نتكلم بالحالات الايجابيه بالنسبه لفريق الزوراء، على اعتبار انه الزوراء في كل جوله عندما يحدث اخفاق وسائل الاعلام، مواقع التواصل الاجتماعي تتكلم عن الزوراء بشكل كبير لاهميته، لعراقته، لجماهيريته، لكن اليوم الفوز برباعيه، اكتمال الصفوف، اكيد يجب اليوم ان الاداره لها دور بهذه القضيه. شوف تصريحات الكباتن سواء كابتن باسم ولا كابتن رحيم، قال لك احنا في بدايه فريق يعني مو بدايه الاعداد، وانما التشكيل. الفريق من اجينا 3 من العام الماضي اساسيين، اليوم مع مرور الزمن مع مرور كل الاسابيع راح يصير عندنا حاله من الاستقرار. اليوم التغييرات اللي تكلمنا عليها، ايش قد 4 تغييرات بالتشكيل الاساسي؟ 5 اعتبار وجود يعني سجاد وشيل الحارس، يعني انت 50% انت غيرت من الفريق. ليش؟ لانه انت لا بالمباراه الاولى قدمت ولا بالمباراه الثانيه نقص عددي لعبت كره قدم، لكن اليوم انا اقول جيت الى منطقه الوسط اللي يتكلم عليها الكابتن. انت اليوم امتلكت منطقه الوسط اللي بيها 4 من اروع ما يمكن، لؤي وهيران اللي موجودين في وسط، حسين فلاح حسين فلاح يعني لا يمكن ان تستغني عن حسين فلاح. هاي دعوه انا اقولها لفريق نادي الزوراء. حسين فلاح اليوم هاي كامرتي يعني لاعب الارتكاز المهم اللي يقتل كل الهجمات اللي هو حسين فلاح. وفتره من الفترات اذا تتذكر كابتن حسين العام الماضي بالمستوى اللي قدمنا احنا بالاستوديو قدمناه على اساس انه يقدر يلعب المنتخب الوطني. هذا الولد كانت مفاضله بينه وبين زين اسماعيل، تتذكر ولا لا؟ اذا الان هذا الولد عودته بهذه القوه، لا مصدر قوه للفريق. اضف الى ذلك اكو 2 مبدعين بالحاله الهجوميه القادمين من الخلف اللي هم يران ومحمد قاسم، سووا اليوم البلاوي في هذه المباراه. يعني اليوم باكر احنا مطلوب من عندنا اختيار الافضل من الان اقول لك لا يمكن ان نختار بوسط الملعب افضل 2 محمد قاسم بس باختيار الافضل. ركزوا لو على الدوري ولو على المشاركات. لا هذيك راح نقطه لا مال الاسبوع نتكلم مال الاسبوع. اذا كانت جوله جميله، خلينا نتفق على شيء، دورينا حلو اكيد. يعني انا اليوم سعيد جدا. وين كاميرتي؟ اريد اتكلم للجمهور. سعيد جدا. احنا اليوم 24 صح 24/8 ودخلنا وراح نختتم الجوله الثالثه 25 باكر 25 ماكو باكر 26 باكر 26 لا اتكلم 25 26 واحنا كملنا الجوله الثالثه صحيح. بينما احنا كنا بالشهر التاسع بعد ما بادين، احنا بعدنا ما بادين، فبذلك احنا راح نوصل لبطوله الخليج اللي هي 23/9
واحنا 7 جولات من دورينا ماشيه. فانا اقول شكرا للجميع، شكرا لكل واحد يساهم بنجاح دورينا، خصوصا لجنه المسابقات باتحاد كره القدم. صح الدوري صار مضغوط هالايام، بس حلو دورينا حلو، بس راح تجي اسابيع مو مضغوط بها بالتاكيد. بس لجنه المسابقات هي تريد توصل الى الجوله السابعه اللي هو قبل التوقف الدولي من اجل دخول المنتخب بطوله الخليج. على الاقل من توصل الى بطوله الخليج وانت لاعب 7 جولات، تواصل لمرحله من الاكتفاء والحاله الجسديه البدنيه للاعبين، وتكون هناك خيارات كثيره وكبيره للمدرب ارنولد. هو اعداد، خلي يكون اعداد الخليج واعداد ايضا الفريق القوى الجويه والشرطه عندهم مشاركه اسيويه، يكون اعدادهم ممتاز حتى تكون هناك يعني فكره واضحه انه دائما الدوريات عندما تسبق من وقت حتكون عندك مرونه بالخيارات باكتشاف اللاعبين. نقطه مهمه استاذ ابو علاء، فريق دائما ما يتكلمون جمهور الزوراء، يعني يقولون لا خلينا بقضيه نلتقي بيهم، يقول ليش دائما تحشون على الزوراء ركن اساسي من اركان الكره العراقيه. من يصير خلل بفريق الزوراء يقدم للمنتخبات لاعبين على مدار السنوات، فما نريد أن الزوراء دائما يكون في وضع قلق لا الجمهور ولا للمحللين والمدربين. طيب مثل ما تعرفون جاءتنا المشاركات الخارجيه يمكن للانديه العراقيه، تكلم عن الزوراء واربيل في البطوله الخليجيه، ونادي الشرطه في دوري ابطال اسيا 2، ونادي القوه الجويه في دوري ابطال اسيا النخبه. فلذلك راح تكون الانديه تحت ضغط كبير، اتكلم الانديه الاربعه تحت ضغط كبير، خصوصا اذا ما قارناها مع مبارياتها بالدوري العراقي. لكن اعتقد انه لجنه المسابقات خيرت الانديه انه تلعب اما قبل او بعد، انه تعطي مساحه لها قبل المباريات بالبطولات الاسيويه والخليجيه، او تعطيها مساحه بعد المشاركه. فلذلك قاعد اكو هناك مراعاه بقضيه المشاركات للانديه العراقيه. انا اقول وضعت الكره في ملعبهم، شو تحبون؟ انا خيرك لجنه المسابقات، انا خيرك بالبدايه اجل لك، قدم مبارياتك، اقدم لك يوم لو اخر لك اجل يوم، لك يوم انت تختار. ولهذا انا اقول عمل رائع للدكتور حيدر عوفي بالتاكيد والزملاء اللي معاه، ولا ننسى السيد سرمد عبد الله المشرف على اللجنه. انا اقول مبروك، هذا عمل كبير. اكو مساله مهمه جدا، تكلمت على الدوري ويا محلاه مو على المباراه. انا اقول خلينا نستغل اللاعبين المبدعين اللي بالدوري ونعطيهم دفعه قويه. شلون؟ يكونون تحت انظار مدرب المنتخب الوطني. اليوم اكو حالات ابداع، يعني من نتكلم، لا ليش نتكلم انه استغلال لتواجد ارنولد في الملعب خلاص، واليوم استغلها منه محمد قاسم وحتى هيران. تي تصدق يعني هيران انا اعتقد انه لاعب من طراز اخر، لانه عقله ومهارته وتحركاته، يعني على كل حال يمكن قد يكون ما ماخذ فرصته طيله هالفتره، بس هو لاعب كره قدم. طيب وصلنا الى ختام الاستوديو التحليلي، يوم طويل لكن جميل، شاهدنا مباريات جميله. شكرا كابتن حمزه، شكرا كابتن خلف. انتهى اليوم بالنسبه لي الجوله الثالثه، اليوم الاول. انتظرونا ان شاء الله باكر مباريات مهمه في بقيه المباريات لدورينا دوري نجوم العراق الجوله الثالثه ان شاء الله. كنا خفيفين الظل. انا حسين الباهلي استودعكم الله، تصبحون على خير.